Hai dormito bene, amico mio? This is the end. Non ripeterlo per quello loro. Hai dormito bene, amico mio? Non ripeterlo per quello d'oro. Okay, I promise you. Bene, bene, bene. Esci adesso. Tra i boschi fitti e scuri, مبروك علينا خاوتي 100,000 abonnés. الدرع هذا لحقنا من عند اليوتيوب، كتبوا فيه مالك جرماني وكتبوا فيه 100,000 يعني 100,000 subscriber. 100,000 subscriber يعني جميع واحد شارك في القناة راح اسمه مكتوب في هذا الدرع. donc هذا الدرع انا نعتبره جاكم انتوما، ما جانيش انايا، يعني جا كاع المتتبعين تاع القناة. واش راح نقول لكم خاوتي، ميرسي لكل واحد اشترك في القناة تاع مالك جرماني، ميرسي لكل واحد دار فينا confiance. جوزنا وقت شباب مع بعضنا، اكتشفنا بزاف بلدان، شفنا بزاف صوالح كيف كيف، وان شاء الله كما نقولوا مزيد من التقدم والنجاح. ان شاء الله نفيدوكم، ان شاء الله نكونوا دائما عند حسن النية ديالكم. تحية لكم بزاف بزاف خاوتي. تحية لمحميكر، تحية لخويا امير فلوغ، تحية لكاع الناس اللي كما نقولوا صحابنا كمال، معاذ، تيمز الدين، صحابنا كاع يتيك اللي عاونونا في la chaîne ديالي، جميع واحد صورني، جميع واحد déplaça معايا، بارك الله فيكم كاع يتيك. Dédicace spéciale pour la famille كروش، بلا ما ننساو حتى واحد فيهم. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديدة. موح ما قتلناهش، موح بليسيناه برك في يدو، المرة الجاية كي ما يجيبش تاع الذهب نتيريو عليه تاع الصح، يجيكم blessé في راسو ما نحتاجوهش يهضر، parce que يكون الدرع الذهبي راه هنايا، تسمى موح حضرتو ما تفيدناش، ما نحتاجوهش في ordre واحد اخر. تهلاو في رواحكم بزاف بزاف خاوتي، تلاقاو في فيديو جديدة كالعادة غير جديد خاوتي ان شاء الله. وتهلاو في رواحكم بزاف بزاف، وان شاء الله يا ربي جميع واحد راه متمني حاجة ان شاء الله يوصلوا ليها. وتهلاو في رواحكم بزاف بزاف. مالك جرماني كان معاكم، السلام عليكم.